Uhr. Umsteigemöglichkeit in Richtung Weinbrennerplatz, Europahalle, Europabad und Oberreuth sowie in Richtung Weinbrennerplatz, Kühlerkrug und Entenfang. عسلامتكم ومرحبا بكم فيديو جديد معايا، ان شاء الله تكونوا بحسن الاحوال وبخيار الخير. هذايا صباح مشيت هزينا ولدي يترينا، دخلناه لل Fußball الكرة، ومن بعد ما كمل تعدينا مش نقضيه. ويا اخي تبارك الله المطر خيتين من السماء، احنا déjà المطر ديما تصب، سمعنا زاد اللي في تونس تبارك الله ربي يعطي خيره ان شاء الله يكون من الغيث النافع. تعديت تقضية غادي، مشيت لألدي صورت لكم الخبز المخبوزات اللي عندهم حاجة وراء العقل. غادي الباكيت هكا ب 39 سنتيم، هذا الخبز بالفروماج زاد بنين الفطور الصباح. هكا قضية حاجات، ثما حاجات عاملين فيها solde ديما يعملوا هكا les bonnes occasions، هكا نستغلوهم، تبدا حاجة هكا مرخصين فيها وكل، هاكا ناخذو surtout الفطور الصباح يبدا خبزك فريشك. عاملين زادا حاجات soldés في متاع les gâteaux كيما ذايا هكايا الميزان متاع الحلويات وكل متاع الكوجينة. ال bras ذيك plongeante زادا سومها هي 19، اما ال qualité متاع الالجي ياسر طيارة، ديما ناخو منها و durable. محليها ال café machine هذي، عجبني فيها ال couleur متاعها les gris فاتح، محليها c'est mignon. لهنا زاد هذايا les casseroles هذوما، الاسوام تاع الالجي ديما raisonnables، وهذوما حبيت ناخو منهم ومن بعد نسيت، قعدت نقضي نسيت. بعد كملت مشيت للتونسي قضية مغاجي، وكالعادة المطرة تبارك الله الحصيل ديما سحابة في ال sac هيكا هاو. من بعد داك l'entraînement القضية وكل، هاو كي سحابة متاعي تبارك الله ان شاء الله غيث نافع. محلاها هذيكا كال motif في centre-ville هنا بحذا ال pyramide، Marktplatz تتسمى البلاصة هذي، هذي كل عملوه جديد كي الكراسي وكل كنخلى ذاك حاطينه في المحبس هكا هاو. لهنا ثما Bäckerei متاع الحلويات والخبزة، هاي على البلاصة يبداو يصنعوا ويبيعوا. حبيت نصور لهنا الاولاد كيفاش تخدم، يا اخي ما عجبتوش الفازة، وليت يقول قلت c'est pas la peine. OK هذاك لابس بالاخضر direct يصنعوا ويبيعوا، يبدا fraîche كي يهبل محلاه هيك هاو. وروحنا للدويرة ونعمل لكم حاجة حلوة اللي هي sablé. sablé ياسر بنين وهشوش يذوب في الفم. عندي رطي الفارينة هذاك باكو فيه كيلو، خديت الرطل نتاعو، شطرو زبدة، الزبدة حيوانية ديما ما نعملوش هاك المارغرين ما يجيش بنين. وخرجتو الباكو حكاية ساعتين ثلاثة كيكة لين ولاو كاطري يهبل. 250 غرام زبدة، كعبتين عظم، رشة ملح، زوز ساشيات vanille، و200 غرام سكر. الحلاوة معتدلة كيكة 200 غرام سكر، واللي يحب يزيد bien sûr يزيد. 200 250 250 ياسر، il vaut mieux 200 كيما حطيت تاني، واللي يحب ينقص وكا يعمل 150، ما يحبش الحلاوة برشا. خذيتك الزبدة غادي، زدتها رشيشة ملح، ديما تعدل المذاق الملح في كل الحلويات نحطوا الملح، نخدموهم مليح مليح بال fouet ولا بيدينا. زد غادي زوز ساشيات vanille. لهنا ما نحطوش الخميره، خميره الحلويات ما تتحطش في السابلي. حطيت كل 200 غرام سكر محور، غربلته حطيته، ورشه الملح، ونخدموها مليح، ندخلوا المكونات الكل في بعضها بصوابعنا، يعني تظهر لي هكا تبدا اليديات نظاف، ونخدموا بيدينا خير من spatule. طوعنا وفيسع ليه ليه لهنا. نوري فيكم كيفاش نكسر العظم بيد بركة، تبارك الله كي الشيف. حطيت هاك كعيبتين عظم بعد ما دخلنا السكر والسكر vanillé في الزبدة، ونخدمو مليح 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 مليح، ندخلوك العظم مليح مليح، ونزيدو الفارينة متاعنا اللي هي رطيل رطيل بالضبط. ديما الفارينة هي شطرها الزبدة تجي بالضبط. لهنا ندخلوا الفارينة في العظم والمكونات وكله، ما نعجنوش، مش كيما خبز، تجينا بال texture هذيا. الطواعنا تهبل محلاها محلاها، souple souple العجينة تهبل محلاها وناجحة 100%. اخذيتك بالكمية بشوية بشوية directe نخدموها، ما تستحقش لا باش نبردوها لا حتى شيء. والا اذا كان في الصيف والدنيا سخونة كيما في تونس هاكا تحطوها في فريجيدير. احنا ديما الطقس بارد والمطر تجبد، ما تستحقش، نحطوها غادي ما بين زوز papier cuisson ونحلوها puisque هي pâte souple، وتبدا كلي هكا بالزبده وكل تبدا طرية هاكا بال papier cuisson يعاون برقدي. ناخذ هاك القلقال ونحلوها، ما نجودوش برشا وما نخليوهاش خشينه. سابلي يهبل محليه والله، الصغيرات شيخوا عليه و déjà مش نعاود منه. لهنا المقطع ما تصورليش كيفاش بديت نقص. OK من بعد زدت صورت. OK شكلت واني بالكيس، عندي كيس متوسط قصيت وحطيت عندي القلب هذاك نتاع القلب هذاك يبدا مشرف، ما نعملوش فوق ال papier cuisson هكا فوق الطاولة، نحطوا الكعبات هكا قصوهم ونحطوهم في الطبق ومن بعد نحيو القلب، تقعد الزينة نتاع القلب مزيانة. جربت تاني كعيبة كيكة في فوق ال papier cuisson ونحيتها، كي جيت نهزها معاه هي طرية بالزبدة تشلفح ليك الفم نتاع القلب. هيا دورتها كيكة كل في الطبق. لهنا عاودت صورت، ما كنتش نصور المقطع هذايا، ما عاودت صورت باش نوريكم بالكيس، كيس نتاع ماء هكا يبدا. OK الخشن ماهيش خشينه وماهيش هكا جويده، كي تبدا جويده رهيفه تتحرق فيسع فيسع، دوب ما تشم السخانه تتحرق. هاكا الكيس هذاك نتاع الماء الفم نتاعو متوسط. hop نحل عليها papier cuisson يساعدنا، الكعيبه تجي مرتوبه، نحطها directe في الطبق و شو اسمه نحط لها كل القلب هذاك نتاع القلب هذيك، نحي لها الوسطاني نتاعها تجي مرتوبه. شوف تبارك الله. لهني طيبتهم على 160 درجة، ما كثرت الهيش، نعسو عليها 8-10 دقايق ونعسو، ما نحمروهيش السابلي ما يجيش احمر. وال pâte بالزبدة ياسر sensible، فيسع ما تطيب وفيسع ما تتحرق، معناها كي نبداو نطيبو يدو في دخوه نبداو نعسو عليها. لهنا تبارك الله كرطي الفارينة طيحت لي كمية ياسر. غادي حتى كالقلوب الصغيرات OK اللي قعدوا كملت عملتهم قلوب. عندي لهنا المعجون تاع الكرموس من تونس هذاك، وعندنا النوتيلا هاكا المعجون اللي تحبوه تشتهوه تعمروهم الكعيبات. ناخذ شوية نحطوا شوية ماك المعجون بنين، هذا المعجون متاع تونس. الكرموس ما نلقاوش منه لهنا في المانيا برشا، اما في فرنسا موجود ديما نلقاه في كارفور. ونحطو كل قليب هذاك من الفوق، ونعمرو الكعيبات شوية بالشوكولا النوتيلا. الصغيرات ديما يفضلوها بالشوكولاته، المعجون ماهوش حبابين فيه برشا. وهذيك ناخذ شوية شوكولا زاده كيف كيف، نحطو شوية. الصغيرات الكل يموتوا كان على الشوكولاتة، كان يلقاو يوميا هذيك، او كنحاول le maximum باش نقص لهم الشوكولاتة. هيك كنحطو شوية، هاو كنكملوه بالمعجون وبالواحد، يجيو كعيبات تبارك الله شيش يهبلوا، المنظر يحكي وحده. تحبوا ترشوا سكر محور رشوا. في فيديو اخر ووصفه اخرى، وان شاء الله تكون طريقتي عجبتكم، ونقول لكم بالسلامة الناس الكل، وشكرا على مشاهده الفيديو. باي باي.